Hello my ladies، اليوم خرجة جديدة ولازم نشارككم كالعادة، فنبداها لكم outfit chic. Outfit كان عبارة عن هذا البنطلون اللي كان oversize مع هاد la sandale مع هذا التريكو. الشعر طلقته، درت معاه اكسسوارات خفيفة. فنبداها لكم، اليوم رحنا ال centre commercial تاع السينيا الموجود في ولاية وهران. كما راكم تشوفوا بدينا اول حانوت كان كيابي. Voilà، عباكم بلي كيابي بزاف كبير، بزاف سلعته شابه. دورنا وكانوا حاطين بزاف سلعه تاع الصيف بزاف، يعني القش كان بزاف mais كتريه تاع الصيف. فيا من بعد دخلنا هاد ال magasin deuxième وكان فيه هاد الصيكان، شفتهم في Pinterest وكانوا بزاف مهبليني، يعني انا بالنسبة لي عجبوني، ما على باليش. بصح هاد ال sac لازم تطبق عليه المقولة تاع I'm just a girl guys، انا مجرد بنت فاي حاجة تقدر تعجبني، وكاين اذواق على اذواق. فبزاف انا عجبني، ولكن اكيد مستحيل نشريه، impossible guys، مستحيل. فيا وكان فيه بزاف les couleurs، ال blanc، rouge، marron و beige. Voilà، انا سيت غير زوج تاع les couleurs parce que ما كاش عندي الوقت. ف voilà، بعدا بغيت نصدمكم كيما انا تصدمت بال price. ال price كان 890,000، تماك نقدر نقول لكم 900,000، قل 10,000، قريب مليون، يا تقريب مليون. هاد ال sac اللي راكم تشوفوا فيه السعر كان بزاف مبالغ به. معليش. من بعد رحنا الاكسسوارات اللي افضل فقره تقدروا تشوفوها، وعلى بالي ما كاش بنت ما تحبش حاجة اسمها اكسسوارات. نحبهم بزاف، ولا بالك تيتانيك المشاهدة راكي تشوفي فيا تحبيهم. بصح حرفيا من افضل الاشياء. شريت واش كان خاصني ورفدت ساشيتي وخرجت. Voilà، من بعد قاعدين ندورو هكا شوية نتجولو. Voilà، كانوا les maisons Nike، Puma. دخلنا شفنا كانوا دايرين des promos، normal، هاي شوا normal. درنا حوسنا هكا، درنا غاية المول شفناه. Voilà، من بعد هنا طلعنا ولقينا هاد ال magasin هذا اللي يبيع الحوامض، oh my god. فشريت وخرجنا. كي رحنا ناكلو لقينا في طريقنا هذا تاع ال gaming هكا، فلعبنا واستمتعنا بزاف بزاف. Voilà، واخر خطوة درناها رحنا تعشينا bien sûr، فطلبنا بيتزا ميغا بيتزا. وكي جينا تانيك خارجين داروا بزاف فعالية حبيتها وكان عليها الغاشي. بعديك كي خوات انا رحت باش نتصور هنا، كانوا كاتبين summer quiz، زعما اي واحد يجي تما كيتصور. فتصورنا بزاف صور شابين وني درت لكم post، اللي ما شافوش يروح يشوفوا. بعدا طلعت l'ascenseur باش نهبطوا، كيما راكم تشوفوا نهبطوا نروحوا ال parking وهيا نروحوا. فيا هنا ركبنا وانا ما درتش الرقم، خفت نهبطهم direct تحت الارض. المهم، وهنا وريت لكم باللي كلشي كان باللع، c'est bon، parce que احنا اصلا رحنا شوية retard. فيا وهذا هو vlog تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. يلا bye.